اي لا، ماكو اشكال، ماكو. فدوى فدوى قلبك. راح يجي، لا، ما لابس ابيض، لابس ابيض، يصير شوية ازدحام ويحشق روحه. هذا ظل يماطل بالسيارة حتى يشوف الازدحام يصير، يلا. هو راد يفوت. يم ذول الشباب. شوف هسه. لا، بعد. يجي وراه. لا، مو هذا، لا. يجي هذا المرور مدري. اي، برا برا. وين هوسم الشباب ذولي؟ هذا، شوف هذا طلع. شوف راد يروح قبل. هذا القواد. مبين بو، مبين. راد يطلع قبل. شلون يحشق روحه بقى، عشان يحشق روحه، يريد بس يشوف من التفتيش. يريد يطلع، يريد يطلع بابا. شوف ساعد. هاي هاي. سعد مو خله. كضوط. زيد. لزمه لزمه هنا. هذا من واقف هون. لزم يبيع. سلام راح يفتار، يلزم اليد الثانية. ما شنو واقفين يباوعون العالم. العالم تبغى. دور خرب دينكم. ما يوخرون، إيه، ما شوف هاي المرة. هاي المرة صارت تصفق بالتنعال. وخري. بداية حركة طبيعية، هذا راح يشهر الوضع. هذا. هذا الكردي يظل يصيح ورجع حزام. هذا السمين؟ هذا هذا الكردي. شيء هسه الكردي. هذا رفيق. باوعنا، شوف. إيه، هو شاف الحزام، هو بقى رفعه، شاف الحزام. شوف شوف اللقطة. شوف الجقاره مالته خطير، شوف وانا الجقارة. يبغى كابوي. الجقاره مالته خطير، ما يدرون برواحتهم، ايش بيك؟ هذا عادل، عادل منو هذا؟ السلام. سلام سلام العقيلي. سلام. سلام ظل مشلب بيده لحد ما اخذوه للجهة. سلام بطل. لا عاد حزام غريب. واضح البلازما. لا، واضحة، كلش واضح. وانت قبال، انت قبالها، انا جانب. السير كله مفتوح، انه ما مقطوع السير. لا. لا لا. لا، جاي يفرغون السيطرة. هاي بعد سلبوا بي هنا. لا لا، ما عاد. هسه شو يريد منك؟ هذا لازم. هاي النسوان جاي تطلع على التفتيش. ماكو شيء، حركة طبيعية، ما حد. هسه شو يريد منك؟ اريد من نزل من السيارة، هذا فاسط يحشر عنده طلقه. لا سيدي. ما عاد. هو مقطع جاي يفرغ. فرق. ما عاد. سلام، لا، راح يطول هناك، يظل واقف هناك. إيه، فرغ. ما ادري شو يسوي، ساعة يلا، هذا مصطفى. مصطفى. ما اشتغل عند. جاي اخذها بالنجده ورجع اخذها من ايده. ما عاد، كان وياه وايد كبير. هذا بالنجده، شوف هسه شوف النجده. يريد ياخذها من عنده. باوع شال. براحتك. يريد يبوك، اخذ قهوة. والتصوير وين يروح؟ يبوقه. هذا اني مصلح. يجيبون العالم انت حافي. دفتنا علينا ورحت. لقيت الحال بالحاضر، قلت له. ايوه، انا مرسلين. هسه بعد شو منتظرين؟ لا بصير معود. وين عادل؟ عادل صح، عادل. نقيب طارق. عادل يريد يدزر عادل. هذا الضابط اللي اجى وركض سيدي. اي، نقيب طارق، ايش بيه؟ لا لا. لا، لا. مو هذا أنت. هسه ابو النجدة. لا، هي ملازمه. آه. والله دورت. هذا انت. هذا هو بالشحاط. ودي بروح انا طلقه، راح فزيت على الطلقة. يا رنا علاوي، علاوي رجع العالم. عاشت ايده، بارك الله فيك، لا صحيح. هذا العالم ملتم يمك، حزام لا يخافون، الله لا يخافون. بح سلام، ولا عبالك شغله عادية. لا، سلام مشلب بيه وذاب حيله كله على السقيفه وعلى الجزمة وعلى ايده. هو هاي شلون دفعت القمريه؟ هاي صوتشينكو. لا يا الله. ايه، احمد الانجليزي. إيه، احمد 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 احمد. وارد. يقول له حمد حمد اطلع لي قبل. يوم الواحد يحط له واحدة بالبيت تسوي كومة. وعايش ما حد كتلة. لان تستفاد منه معلومة، عندنا معلومة بعد. ياخذوه هسه يستفادون من عنده، ايش بيك؟ حزام لابس حزام مصطفى. هذا ملازم. كلهم خوش زلم، والحسين السريع الثاني كله خوش زلم، انجاز ورا انجاز بالعباس، كلهم زلم. حتى كنا نقول عليهم فقره، خوش طلعوا بالصورة الصحيحة هسه. هي هنا تبين المراجل، هنا تبين المراجل، احزام بصفة واقف، واحتمال على التليفون يطقونه من بعيد. هو قايل له تيهني، قال له راح يطقوني ترى على التليفون. احمد. احمد. والله.